يجدد الاول النادي الاسماعيلي، وبعد كده لو عاوز يروح اي نادي في السعوديه مثلا زي الهلال، العرض اللي جاي له يروح عشان يمكن مستواه يعلى هناك ويستفاد ماديا ويفيد النادي ماديا. انا شايف ان دي فرصه كويسه لاحمد علي انه يتعار، بس المشكله كلها ان النادي الاسماعيلي دلوقتي بينافس على بطوله الدوري ومحتاج فريق كويس، واحمد علي متهيألي من فراوده المعدودين في مصر. فلو الاسماعيلي هيقير احمد علي يجيب فريق كويس مكانه، بس بشرط ان احمد علي يكون ماضي في الاسماعيلي بحيث انه يرجع لبيته تاني النادي الاسماعيلي. ايوه وافق عليه عرض كويس، بس المفروض هو ايه الاول قبل ما يمشي يمضي، بس يجيب لاعب كويس مكانه. يعني يروح الست شهور الاسماعيلي يستفاد بالمبلغ ده، ما فيش مشكله فيه. كل فرود يبقى كويس في النادي الاسماعيلي يمشي، يا يروح الاهلي يا يروح الهلال يا يروح في اي حته. الاسماعيلي محتاج ولاده. يعني من غير احمد علي احنا يعني ما عندناش لعيبه زي احمد علي، كمان هو احسن لعيب معانا، هو حسن عبد ربه، وفي كويس ناس كويسين، بص ليا كويس واخد بالك، ويعني في اكتر لعيبه النادي الاسماعيلي